هلا ومرحبا. اليوم وشو؟ اليوم هو اليوم الموعود، تذكرون التحدي حق 50 يوم اللي سويناه انا وفارس؟ ابشركم اليوم يوم الاحتفال او يوم تقديم الجائزة من الشركة. فانا الحين واصل عند مكان من زمان عنا، وشو؟ بيت اليوتيوب. ما ادري شو السالفة، قالوا الشباب اليوم الاجتماع والحفله او على قولتهم الجوائز حقت ال50 يوم في بيت اليوتيوب. فجيت انا ولقيت الشباب سابقيني، ما شاء الله فارس واصل وباقي طاقم العمل واصل. فالحين بدخل جوا وبنشوف وش السالفة. الله يعين، متحمس. السلام عليكم. ما شاء الله وش السالفة؟ بيت اليوتيوب اليوم يوم الاحتفال. ما ايش فيك؟ ليش كذا؟ توي داخل، اليوم يوم الاحتفال، ليش تخرب الموضوع؟ تتذكر طلال، لان اليوم طلال لابس لبس مرة حلو. هلا بطلال، يلا حيا. وش ذا؟ وش ذا؟ اصبر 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 اصبر. اي والله ما استوعبت، والله ما استوعبت. دقيقة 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 دقيقة. طلال طلال طلال، لف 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 لف. يوه والله عجبني مرة. من وين شريته؟ من وين شريته؟ تكفى ابغى زيه بس ابغى لون ثاني. فيه؟ تكفى بالله يعلمني وين الفرع. ما في فرع، ما فروع، انا ما اتعامل مع. وشلون طالبه؟ تفصيل. انا اطلب ولا افصل. ما شاء الله تبارك الله. لا واضح، لا واضح. ها؟ والله اسمع طلال، لازم تعلمني من وين، لازم. اي لازم، بس بدون والله. لا شايفين احنا قاعدين في بيت اليوتيوب صح؟ الادارة وانا جبنا لكم بدال الواحد اثنين. للاسف مثل ما شفتوا كنت مندمج ولا كان في وقت الصراحة اني اقدر اغطي لكم بشكل جيد، لكن ما شاء الله تبارك الله فارس سوى التغطية بشكل جدا جميل، اللي صوره مبدع. فشوفوا التغطية عند فارس.